السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم فيديو جديد كيف ما كنعودكم دائما على الجديد والحصري عند قفطان يسرى. هذه جليلبه البنات اللي بواحد اللوينات اللي هما غزالين هانتوما، وخدمناها ب le jaune، جات vraiment راقية ورائعة. هاد الجليبه راه deux pièces، عندها لتحت une petite robe في ال noir هانتوما، لان التويب الفوق transparent، جات vraiment راقية ورائعة، ما كيبانش كاع واش تحتها le noir. هانتوما الفولاغ راه معاها، الفولار ديالها كندرناهم بهكذا ب les foulards تيجيو راقين ورائعين. جليبه ديال tous les jours اللي نقدروا نلبسوها نتعرضوا بها او لا هكذا نستقبلوا بها الضياف ديالنا ولا نلبسوها نهار العيد. vraiment جليبه اللي هي راقية رائعة كيف ما كنعودكم دائما على الجديد والحصري عند قفطان يسرى. يعني ديما كنجيب لكم الجديد في الموديلات وفي التويبات وفي الخدمة حتى هي، باش ديما نجيب لكم الجديد والحصري. la coupe ديالها مخزنيه، ما كتراسيش la taille، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة، كتكون فيها مرتاحة بحال لابسه une petite robe. هانتوما درنا لها واحد الضفيره في الصدر وغادي حتى للجنب في الكتاف، ها ال rappel ديالها في الكميم، جاية vraiment راقية originale. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه جد مناسبة. كنخلي numéro التليفون ديالي، اللي بغات شي جليبه كتسكريني الموديل تصيفطوا ليا في الواتساب ونصيفط لها نقول لها le prix ديالو ونصيفط عليها حتى لباب دارها. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه في الموف، جاية كتحمق، رائعة واكثر من راقية، vraiment جليبه اللي هي همويه فنيوله. خدمناها ب le rouge وبواحد السفيفه باللوينات في الصفر الخضر الاحمر، جات vraiment كتحمق. الكميمات ديالها هانتوما شوية 3 كار وعراضين، دابا راه الكميمات عراض très à la mode. هانتوما نقرب لكم شوفوا la couleur كي دايرة. التويب ديالها راه un peu pailleté، ولكن واخا pailleté كنقدروا نلبسوه حتى بالنهار، ماشي شي حاجة اللي vraiment flashy بزاف. شوفوا الكتيفات ديالها الخدمة كيفاش دايرة، vraiment جليبه اللي هي رائعة وراقيه كتحمق. La coupe ديما كنقول لكم la coupe اللي اما كتكون مخزنيه، هانتوما بعدا القبيب راه فيه شوية في ال rouge، la coupe مخزنيه اولا غادي نيشان، يعني كتجي راقية وكتلبسها السيدة اللي هي ضعيفة والسيدة اللي هي عامرة، كتجي ماويه و indémodable. هاد الجلبات راه جلبات يعني روميين باش كتكوني لابساهم وانت مرتاحة بحال لابسه une petite robe، يعني جلبه ديال tous les jours اللي غادي نخرجوا بها نتعرضوا بها اولا نسخروا بها حتى الضياف تاعنا في الدار، علاش لا. دابا راه جاي العيد، هذه حتى هي تصلح العيد، vraiment راقية ورائعة. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه في le blanc، حتى شحال حلوة وغزاله كتحمق، جاية رائعة. جليبه deux pièces، عندها لتحت une petite robe ال blanc في ال blanc بيضة، وخدمناها درنا لها واحد la poche، درناها جليبه un peu berbère رومية، جاية فنه غزاله. درنا ليها des motifs في اللوينات وتخدمات بالحجري ولا ال rose بحال هكاك، جات vraiment راقية ورائعة. درنا لها واحد la poche هنا كبيبره بالهديبات في l'orange électrique، ال rappel ديال الطريزه اللي فيها، طريزه جات في عندها كميم simple وكميم مطروز من جوج جوايه، ونفس الطريزه كاينه في la poche، جات vraiment زوينة وراقيه. حتى هذه جليبه ديال tous les jours اللي نقدروا نخرجوا بها نلبسوها هكذا في رمضان، التويب تاعها راه بارد، دابا راه حنا في فصل الربيع، كتجي فنيونه وغزاله. la coupe ديالها مخزنيه ما كتراسيش la taille، واخا le blanc راه ما كتبينش نهائيا. نتمنى يعجبكم هذا الموديل. هانتوما شوفوا الثوق ديال القفيطه التحتاني، راه une petite robe sans manches هكذا جاية معاها فنه. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال جاية رائعة كتحمق، جليبه noire وخدمناها درنا ليها les manches ديال النمر ودرناه في الجناب، جات vraiment راقية ورائعة. يعني جليبه تلبسيها بوحديتك ما تلبسها معاك حتى شي وحده اخرى. هاد الموديلات ما تلقاوهم غير عند قفطان يسرى، ما تلقاوهمش في الاسواق، موديلات اللي هما خاصين بينا وحنا اللي كنخدموهم بيدينا، ما تلقاوهم حتى في شي بلاصة اخرى، لا من ناحية la coupe ولا الالوان ولا يعني شي حاجة ديال ال fashion اللي هي راقية ورائعة وديال tous les jours. هاد الجليبه البنات راه نقدروا نخرجوا بها كيف ما كنقول لكم دائما، هاد الجليبات كتلبسيهم بحال لابسه une petite robe، يعني كنقدروا حتى نستقبلوا بهم الضياف في الدار او الا عندنا شي مناسبة خفيفة كنلبسوهم وحنا مرتاحين، يعني ما كيبرزطوناش، ماشي داكشي الثقيل اللي ما كنقدروش نلبسوه. La coupe ديالها مخزنيه، الكميمات راه عراض وماشي طوالين بزاف، دابا راه الكمام عراض راه à la mode، والجلبه المخزنيه راه دائما كتبقى موضة، ما عمرها ما كدي موضة نهائيا. جلبه اللي راقية ورائعة، اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل. تواصل معايا على الواتساب، كنديروا livraison داخل وخارج المغرب. الاثمنه راه جد مناسبه. كتسكريني الموديل اللي عجبك وكتصيفطيه ليا في واتساب. كنخلي لكم numéro التليفون في صندوق الوصف. اللي بغات شي حاجة مرحبا، نصيفط عليها حتى الباب دارها، توصل راه داخل وخارج المغرب. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. نتمنى يعجبكم هاد الجليبه وندوزو الموديل اللي تبعها. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الموديل تاع الجلبه تاعي شحال جاية كتحمق، اكثر من رائعة. التويب ديالها بال blanc وال noir وفيها لوينات اللي هما غزالين كيحمقوا، يعني ال rose l'orange جات كتحمق. خدمناها بواحد السفاليه simple باللوينات جات كتحمق. نشوفوا القبيب ديالها، هانتوما القبيب ديالها rayé، جات فيه البلاصة اللي هي rayé ودرنا ليه واحد الشبيشيه جاية vraiment راقية ورائعة. الجلبه ديال tous les jours، انا نقرب لكم باش تشوفوا الجديد ديالها، vraiment رائعة وراقيه. حتى هي خفيفه، لابساها وانت مرتاحة بحال لابسه une petite robe، يعني جلابه ديال tous les jours اللي نقدروا نخرجوا بها، نتعرضوا بها او نلبسوها نهار العيد، كتجي غزاله. والالوان vraiment ديال الربيع، دابا حنا راه في فصل الربيع. هانتوما اللوينات كيحمقوا، فنه فنه. la coupe ما نقولش لكم كيفاش دايرة، la finition ديالها على حقها وطريقها. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، واللي ما شريت تنزه وشعارنا دائما الجديد والحصري عند قفطان يسرى. دوز الموديل تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني على الجلبه شحال جاية غزاله كتحمق، اكثر من رائعة. جلبه في ال noir، ال coupon ديالها راه هكذا داير مورد، جات كتحمق. خدمناها ب le rouge. اش كتضحكي؟ سمحوا لي صحابي واش قلت حاجة ماشي هي هذيك، شفتها كتضحك. المهم جليبه راه داوي على راسها براسها بلا ما ندوي عليها. جليبه اللي هي رائعة وراقيه كتحمق. التويب ديالها كيف ما قلت لكم راه noir fleuri، جا فيها واحد الكم اللي هو الكم جوجهم simple ومخدومه ب le rouge. هانتوما والفتيحات في الجناب، جليبه ديال tous les jours كتحمق. القبيب ديالها في ال noir وفيه شويشيه في الغوج. دوري نشوفوا اللوين تاع الثوب. ها نتوما شفتوا جات الظهر كيبان simple وجناب ديالها كيبانوا فيهم نفس الوريدات اللي هما كاينين في التويب من القدام. ها نتوما الجلبه راه راقية ورائعة، اللي غادي تكون من نصيبها مرحبا بها ان شاء الله. تواصل معايا عبر الواتساب، الاثمنه راه جد مناسبة، توصيل داخل وخارج المغرب. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، واللي ما شرا يتنزل. نتمنى يعجبكم هذا الموديل، ندوزو الموديل تابعوه. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه في l'orange كتحمق، اكثر من رائعة. l'orange وخدمناها بالخضر جات كتحمق. هانتوما الكميمات خدمناها بالخضر ودرنا ليها واحد الضفيره باللوينات عندك الطحي، جات غزاله كتحمق، وبالخضر والصفر والغوج، ودرنا معاها بليغة زيوانيه في le jaune جات كتحمق. جليلبه اللي هي رائعة، تويب ديالها جوهره جلابه، تويب راه ما نقولش لكم كيفاش مطلوق وكيفاش الجليبه خفيفة، vraiment جليبه اللي هي راقية ديال tous les jours، نقدروا نلبسوها في العيد او لا نخرجوا بها ولا نتعرضوا بها في هذا رمضان، كيجيو زوينين وغزالين. راه قلت لكم جلباتنا رومي لدرجة انك كتلبسيهم بحال الا لابسه يعني شي حاجة، شي كسيوه ولا شي حاجة اللي هي خفيفة ومرتاحه. نتمنى يعجبكم هذا الموديل. la coupe ديما كتبقى مخزنيه لانها indémodable، كتلبسها السيدة اللي عامرة والسيدة اللي ضعيفة، كتجي فنه واكثر من رائعة. وهاد البليغات البنات راه حتى هما البيع، اللي بغات البليغة مرحبا بها، واللي بغات جلابه مرحبا بها. نتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه تاعي شحال كتحمق، جاية غزاله. جليبه في l'orange جاية رائعة اكثر من رائعة، وخدمناها درنا ليها الكميمات ديالها في ال rayé هانتوما، وال rappel ديال الكميمات درناه في واحد la poche هنا في الصدر، درنا ليها هديبات في ال bleu، ودرنا ال rappel حتى في الجلايل، جات vraiment زوينة وراقيه. جلبه اللي هي originale، القبيب ديالها فيه شويشيه في ال bleu roi، جات غزاله كتحمق. درنا معاها حتى هي البليغة زيوانيه الصفر، جات غزاله. اش غادي نقول لكم، vraiment راه اكثر من رائع. علاش شفتوها بحال هكذا زعما راه احسن من في التصويره في الفيديو. الالوان غزالين، la coupe مخزانيه كيف ما كنقول لكم دائما ما كتراسيش la taille، كتلبسها السيدة اللي ضعيفة والسيدة اللي عامرة، كتجي غزاله. هانتوما. يعني جليبه كتلبسيها وانت مرتاحة، بحال لابسه une petite robe. هاد الجليبات كما قلت لكم كنقدروا نتعرضوا بهم اولا نستقبلوا بهم الضياف في الدار اولا نلبسوهم في العيد، تيجيو غزالين. كانت هذه اخر جليبه في هاد la vidéo ديال اليوم. نتمنى يعجبوكم هاد الموديلات اللي جبت لكم، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب. la livraison داخل وخارج المغرب، اثمنه جد مناسبة. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء، وشعرنا دائما الجديد والحصري عند قفطان يسرى. واللي ماشي تنزل. السلام عليكم. السلام عليكم.